السلام عليكم يا اغلى واحلى متتبعات، وما نساوش الميمات. اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا الفيديو. كيف ما شفتوا البنات في المقتطفات ديال الفيديو، ان شاء الله فيديو تحفيزي بامتياز البنات ديال اختي الشقة والنقا والتخمال وكل حاجة رتبتها وستفتها. اليوم البنات فيديو جديد في القناة. نتمنىكم الا وصلتوا اختي حتى لهنا ديري واحد like و commentaire زوين بحالكم حبوباتي، الله يسهل عليكم. وبغيت نشكر البنات اختي الجدادات والبنات القدامات اللي مسانديني منذ فتح القناة، شكرا لكم حبوباتي، الله يسهل عليكم. اليوم البنات كما قلت لكم ان شاء الله غادا نخمل غادا نشقى، وهانتوما خليكم معايا. هنا البنات درت لكم واحد المقتطف صغير، كنا مشينا لواحد التعاونية بني ملال وصورت لكم البنات هذا المقتطف، جبنا منهم شي حوايج انا غنشاركهم معاكم. هنا حبوباتي اول حاجة جبت هي الخليع. عندهم الخليع زوين البنات، هنا دايرين الخليع باللحم واليدام، كاين ديال الزيت البلدية البنات اللي بغاة ريجيم، كاين ديال الزيت البلدية عندهم. وهاد التعاونية البنات راه معروفة في بني ملال، في الداخلة ديال بني ملال معروفة. هنا جبت الهريسه حتى هي طبيعية بدون مواد حافظه 100%. هنا جبت املو بزيت ارغان واللوز البنات. وهنا خديت زيت ارغان للتجميل، كنديروا الوجه البنات وكندخلوا في الوصفات ديال التجميل حتى هو تقديته. هنا جبت الزيتون، جبت هذا المشرمل، وجبت هذا الاخر حتى هو فيه غير الزعتر البنات، حتى هو مشرمل فيه غير الزعتر والحار صافي، هادشي اللي فيه. هذاك مشرمل بالهريسه والخضره وهذا فيه غير الزعتر صافي. حبوباتي هنايا دزت غادا غنحل غير بواطه، وجبت هاد الشريحة البنات حتى هي غندير غير وحيده غنحلها هكا باش نبقاو نستعملوها، غنديرها في هاد البواطه. وهانتوما معايا حبوباتي. هنا البنات دزت البلاكار اللي عندي في الكوزينة، كيف ما كتشوفوا راه دائما كنشاركوا معكم بنات القدامات راه عارفين. هذا البنات عندي ما فيه لا بيبان لا والو، يعني ما كيتسدش، محلول وضروري كيتغبر البنات. هنا غندير كلشي في la vaisselle، غنغسل الميعنات كاملين، اللي تغسل اللي تمسح. المهم اختي كيف ما كتعرفوا ان شاء الله قريب رمضان ان شاء الله يا ربي، وضروري كنبغي نخمل الكوزينة البنات. انا كملتها صافي ساليتها، بيت نعاس حتى هو خملته. كيف ما كتعرفوا الصالون راه فايت شاركت معكم، يلاه بدلت ليه الفراش ديالو هذا كله راه نقي، يعني غندوز عليه حتى هو ضروري نفض الغبرة وهذا صافي البنات. وغيبقى ليا غير ال séjour. المهم كل مرة كندير حاجة، انا البنات ما كنديرش على راسي حيت مريضه وهذا، كل مرة كنشقى حاجة وكل مرة كنجبد زعما ركن. راكم شفتوا في الفيديوهات السابقة جبت دوك البلاكارات اللي تحت ال potager، غسلت الفران، ال micro-ondes، المهم كاع داكشي دوزت عليه. هنا البنات جبت هاد ال produit المساند الرسمي ديالي اسبيروليكس البنات ديال بيم. كيف ما شفتوا هنا راه خويت هاد البلايص هادو، شوفوا كيفاش رجع ليا البنات هاد ال papier هذا مفرشه انا لتحت كيرجعو كيشعل. ودرتو البنات حتى لهذوك المنظمات راكم شفتوا محالتهم حتى هما خويتهم عليه وخليتهم غادا نغسلها صافي. حبوباتي هنا راه مسحت كلشي، الحيط مسحت الارضية. هنا نتوما كيف ما كتشوفوا حاطه الميعنات هنايا. المهم اللي كيتغسل بحال الكيسان البنات راه ما قصتهمش ما غسلتهمش، هادو يعني مغسولين كنستعملهم يوميا. هنا اختي حطيت هذاك ال service اللي خديت اخر مرة اللي شاركت معاكم، جا زوين البنات وجا انيق هنايا صافي. حبوباتي هنا راه بديت كنرجع كل حاجة هكا في بلاصتها. هنا راكم شفتوا البنات الماكينة يلاه سالات صافي، حليتها خليتهم تسقطروا واحد شوية البنات صافي، وبديت كنرجع كل حاجة في بلاصتها. هاد المقبطه البنات ما عرفتوش كيفاش طاح ليا هنايا في la vaisselle وخسر ما بقاش كيف ما كان فيه ولا فيه شي طبيعات. ما علينا حبوباتي صافي، هنا كل حاجة غتشد بلاصتها، غنرجع هاد الشيء وهانتوما حبوباتي معايا. هنا البنات من بعد ما نقيت الدنيا، شوفوا تبارك الله يا البنات ملي كتنقي الحاجة كلشي كيعود يشعل، والله العظيم للنفسيه كترتاح. صافي هنا كيف ما شفتوا كل حاجة شدت بلاصتها، رتبت الميعنات. هذا الركن البنات ديال هذا البلاكار هذا كندير فيه داكشي اللي كنشقى فيه يوميا. انا هنا دزت لهاد القريعات المشتريات اللي كنت درت معكم في الفيديو السابق، حتى هما وحده ديال الزيت البلدية وحده ديال الزيت الرومية، غادا حتى هما نخوي فيهم هكا الزويته ديالهم، وغادا نحطهم فوق هذيك الخشيبه اللي كاينه تما. صافي البنات شحال تيجيو حلوين وزوينين هادو ديال الزيت، كيجيو رائعين. صافي تما درت هذاك الديكور ديال الورد او هذاك ال pot حطيته تما. هنا هادو ديال المعالق البنات غسلتهم تما ودرتهم، شحال جاو زوينين. عجبني البنات هذا الركن جا غزال، كلشي فيه ديال البامبو، هادو حتى هما ديال الاقامة، جا داكشي assorti مع بعضياتهم. صافي نظفت البنات هنايا ال potager، ما خليت فيه حتى شي حاجة. هنا غندير هاد، عندي واحد سميتها فيها الشوكولاط، غادي نخويها هكا البنات كيبغيو هاد الشيء هكا. غنحطوه البنات هنا، ولكن من بعد راه غنديه لركن القهوة، كنحطو حدا ركن القهوة، اللي بغى شي حاجة راه كيهزها. صافي حبوباتي، وغندوز اختي من بعد ما خملت هاد البلاصة هادي غادا ندوز للبلاكار ديال السلعة، حتى هو راكم عارفين بمناسبة الشهر الفضيل ان شاء الله. غادا نقلب شنو باقي اشنو اللي ما باقيش، نحيد اللي خسر صافي نحيدو. المهم غادا ننظف داكشي وننظمو كل حاجة. هانتوما راكم شفتوا راه مرون حالته البنات. ايوا هانتوما معايا حبوباتي. البنات كيف ما شفتوا كل حاجة شدات بلاصتها، كل حاجة اللي تحيد حيدتو. داكشي اللي في البلاستيكات وهذا حيدتو درتو تما في البواطات. مهم نقيت تبارك الله، هانتوما شوفوا كيفاش تنقى، راه كان حالته حاله الصراحه، كان مرون بزاف. وهنايا كما قلت لكم شاركت معكم هذاك الحامض البنات، راكم شفتوا كيفاش ولا. هنا غنشارك معكم هاد العواشق هادو او المعالق، كنت جبتهم معايا البنات من الامارات ولقيتهم حتى هما خشيين تما، والله الا نسيتهم صافي وقلت نشاركهم مع البنات. شحال زوينين البنات والله تا واعرين، كنت جبت منهم 6. وغنشارك معكم حتى واحد المعالقات اخرين زوينين الشكل ديالهم. هادو البنات شوفوا شحال زوينين وحلوين، هادو تقدروا ديروهم هكا للكافي القهوة، تقدروا ديروهم للبخور البنات، تحطوهم حدا المبخره والبخور، تهزوا بهم هكا البخور وتحطوه فوق الفاخر. الصراحة حلوين وزوينين. هادو 6 منهم البنات حتى هما 6. وكاينين هادوك الطوال ديال القهوة حتى هما واعرين البنات، انا غنشاركهم معكم غتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. هادو فيهم غير 3 3. وحدين كاين شكلهم هادو، كاين شكلهم هكا، فيهم هاد بحال هادوك الطبيصلات اللي خديتها البنات المرخمين بحالهم هادو في الشكل. والاخرين فيهم هذيك الراس ديالهم فيهم مشيشه. صافي حبوباتي، غير حبيت نشاركهم معكم تشوفوا ال design ديالهم كيفاش داير حيت زوينين وصافي. وهنا اختي نتمنى يعجبكم اختي الفيديو، تنوضوا حتى نتوما تحفزوا وتشقاو، اللي باقي عندها شي شقيه ديرها، اللي باقا ما صايباتش سلو شباكيه تنوض تصايبهم. ايوا اختي نحيدوا علينا الشقة باش ندوزو ان شاء الله للتجهيزات او التحضيرات ديال رمضان. هنا غيسالي la vidéo ديالي، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.